او خوتي، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا من صفحتكم ومن قناتكم، قناة اثاث الثقة. خوتنا، رانا متواجدين بجوار مخبر تحليل الدم، حي كركوبه، القليعه، ولاية تيبازة. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعه، ورانا نستقبلوا مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعه. اليوم باذن الله جبنا لكم تستيفه تاع les salons هايلة بزاف. جبنا لكم واحد les quatre modèles ولا trois modèles تاع les salons بزاف شابين خوتنا، حاجة الله يبارك. كيما راكم تشوفوا مورايا، هذا le salon الامير، هذا le salon الامير خوتنا. كيما راكم تشوفوا فيه 7 places. خدمة تاعو الله يبارك خوتنا، خدمة تاعو الله يبارك. ايا نبداو ب les banquettes تاع une place، une place خوتنا. راك تشوفوا هاد ال banquette تاع une place راهي مخدومة كامل en bois hêtre خوتنا، من الفوق للتحت راهي مخدومة كامل en bois hêtre. شوفوا la finition، شوفوا la finition، شوفوا هذا ال motif خوتنا، خدمة الله يبارك، خدمة ما شاء الله. كيما كنت نقول لكم خوتنا، راهو مخدوم من الفوق للتحت كامل en bois hêtre خوتنا، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. ال matelas تاعو في D30. شوفوا هذا le motif خوتنا، شوفوا هذا le motif، خدمة الله يبارك. القماش تاعو كامل بال antitâche، القماش تاعو كامل بال antitâche، خدمة الله يبارك. نروحوا نشوفوا ال banquette تاع 3 places خوتي. ال banquette تاع 3 places différent على les banquettes تاع une place، une place، يعني carcasse تاع 3 places و 2 places راهم من الداخل كامل en bois rouge. عندكم ال matelas راهي في ال D30 خوتنا، القماش راهو في ال antitâche، القاعدة confortable خوتي، القاعدة في الصالون راهي confortable. عندكم هاد le motif، عندكم هاد le motif خوتنا، كيما راكم تشوفوا، خدمة الله يبارك، راهي كامل en bois hêtre. les pieds من تحت كذلك راهم كامل en bois hêtre، حاجة الله يبارك خوتنا، حاجة ما شاء الله. خويا عبدو، نروح نورو لهم ال banquette deux places، كذلك راهي كامل بال antitâche، matelas في ال D30، خدمة الله يبارك خوتنا، خدمة ما شاء الله. اكدوا لي على هاد المخايد، يعني ال motif يتطابق تاع المخايد مع ال motif تاع المقعده، كما راكم تشوفوا خوتنا، حاجة الله يبارك. فيما يخص الالوان، الالوان راهي disponible خوتنا، كما راكم تشوفوا الالوان راهي toujours disponible. عندنا بالك اكثر من 25 لون، عندنا بالك اكثر من 25 لون خوتنا، كيما راكم تشوفوا هادو، ومازال بزاف les couleurs. كذلك les couleurs تاع les jetés خوتنا، les couleurs تاع les jetés وفرناهم لكم، يعني هادو هما les jetés خوتي، يعني تقدروا تخيروا اللون تاعهم كيما تحبوا خوتنا، كيما راكم تشوفوا، يعني وفرنا لكم كلش. خدمة الله يبارك، la finition ما شاء الله خوتنا. هذا le salon الامير، ال version تاعي، يعني الاواخر، يعني اخر ما انتجه الاثاث يعني في الصالونات، حاجة الله يبارك خوتنا، حاجة ما شاء الله. روح نورو لكم le salon، ولا قبل ما نورو لكم le salon ميليسا، نقول لكم السعر تاع le salon الامير. السعر تاع le salon الامير 27 مليون و800، بالنقل 58 ولايه، 27 مليون 800، la livraison gratuitement خوتنا 58 ولايه. نروح نورو لكم le salon ميليسا. كنتو شفتوه البارح في البث المباشر، كنتو شفتوه البارح في البث المباشر ونال الاعجاب تاعكم. هذا هو le salon ميليسا خوتنا، كيما راكم تشوفوا فيه 7 places، خدمة الله يبارك. خويا عبدو، وري لهم القماش تاع le salon. شوفوا القماش خوتنا، خدمة الله يبارك، خدمة ما شاء الله، يعني la finition. شوفوا كيفاش مخدوم هنايا، شوفوا هنا خوتنا تحت كيفاش مخدوم، يعني خدمة يعني مدققه، مخدومة بطريقة ولا بدقة عالية خوتنا وجوده عالية، الله يبارك. la finition يعني كلش حرير، كلش net خوتنا، كلش ما شاء الله. عندكم ال matelas تاعو راهي في ال D30 خوتنا. وري لهم ال matelas خويا عبدو، ال matelas تاع le salon عفوا راهي في ال D30 خوتنا، يعني قاعدة confortable. القماش راهو كامل بال antitâche، اي tache غير ب lingette وتتنحى. عندكم les accoudoirs هنا، في هاد les accoudoirs خوتنا و les pieds من تحت، l'encadrement هذا خوتنا راهو كامل en bois hêtre. ال carcasse تاع le salon تاعكم من الداخل راهي كامل en bois rouge. كي نقول لكم en bois rouge معناتها très bien solide، يعني درنا لكم carcasse en bois rouge ودرنا لكم les pieds و les accoudoirs، عززناهم لكم، يعني قويناهم لكم بال bois hêtre، يعني حاجة très bien solide. السعر تاع le salon ميليسا خوتنا 22 مليون 800، 22 مليون و800، وما تنساوش النقل ل 58 ولاية مجانا خوتنا. نروحوا نزيدوا كذلك، عفوا، الالوان راهي disponible في le salon ميليسا، تسمى اللون على حسب طلبية خوتنا، اتصلوا بينا قولوا لنا اللون ونخدموهم لكم كيما تحبوا نتوما خوتنا. ونروحوا نشوفوا le salon الانيق. كيما اليوم خوتنا جبنا لكم الصالون الانيق في لونين، لكن في عده الوان خوتنا، برك اليوم جبنا لكم لونين باش تشوفوا. كيما راكم تشوفوا هذا اللون العسلي. Miel. حاجة الله يبارك خوتنا، كيما راكم تشوفوا يحتوي على 7 places. خدمة تاعو الله يبارك ما شاء الله، ونشكروا الاخ السوري اللي يخدم لنا في هذه التحف الفنيه. نشكروا الاخ السوري اللي راهو يبدع ما شاء الله خوتنا، اللي راهو يبدع لنا بهذه التحف الفنيه. صالون كما قلت لكم خوتنا فيه 7 places، القماش تاعو بال antitache خوتنا و la finition. اكدوا لي على la finition. شوفوا هنا كيفاش مخدوم خوتنا، شوفوا هنا لتحت، يعني خدمة الله يبارك خوتنا، ما تلقاوش défaut تاع الخياطه، ما تلقاوش ال défaut تاع الخياطة خوتنا. خدمة تاعو الله يبارك. شوفوا التقسيم تاع ال capitonnage هنايا، يعني خدمة الله يبارك، خدمة تحفة تحفة ما شاء الله. فيه double face خوتنا، يعني حاجة الله يبارك، خدمة تاعو ما شاء الله. كما قلت لكم ال matelas تاعو راهي في ال D 30، يعني الكثافة راهي 30، حاجة الله يبارك قاعدة ما شاء الله خوتنا. القماش تاعو كامل بال antitache. عندكم شوفوا les pieds من تحت، عبدو وري لهم les pieds خوتنا، شوفوا les pieds تاعو ما شاء الله راهم كامل en bois hêtre، كامل en bois hêtre. وعندكم في ال banquette تاع 2 places و 3 places عندكم هذا ال motif خوتنا في les accoudoirs، كذلك en bois hêtre ب la finition قوة خوتنا، même les pieds من تحت وهذا الباكيطه يعني كامل en bois hêtre. كذلك ال banquette تاع 2 places يعني مخدومة كيما ال banquette تاع 3 places، les pieds من تحت والباكيطه وال motif هنايا en bois hêtre خوتنا، والكركاسه من الداخل، الكركاسه تاع le salon تاعكم، يعني الهيكل الداخلي، الهيكل الداخلي تاع le salon تاعكم راهو كامل en bois rouge، يعني très bien solide خوتنا. نروحوا نشوفوا اللون تاعو الاخر ونقول لكم السعر. نروحوا نشوفوا اللون تاع le salon الانيق في ال beige، même في الباج خرج ما شاء الله خوتي. الالوان راهي اذواق، كاين اللي يحب في الغامق، كاين اللي يحب في الفاتح كيما هذا خوتنا، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله كيما الاول اللي شفناه في ال miel، يعني فيه 6 ولا 7 مقاعد خوتنا، فيه 7 places. القماش تاعو بال antitache، ال matelas في D 30، الكركاسه، الهيكل الداخلي تاع le salon راهو كامل en bois rouge خوتنا. وعندكم هذا الباكيط اخويا عبد نور لهم هذا الباكيط اخوتنا، ولا هذا ال motif و les pieds من تحت والباكيط اخوتنا راهم كامل en bois hêtre، يعني عززناهم لكم بال bois hêtre، حاجة ما شاء الله خوتنا الله يبارك. même les jetés خوتنا الله يبارك، شوفوا على حساب اللون تاع le salon تاعكم، يعني منا بالريش ومنا بال antitache على حساب اللون تاع le salon، حاجة الله يبارك خوتنا. الالوان خوتنا toujours disponibles، الالوان toujours disponibles خوتنا. قلنا لكم قبيلات عندنا بالك اكثر من 25 لون، عندنا في ال beige، beige clair، beige foncé، في ال marron، عندنا في ال vert، عندنا في ال bleu vert كيما تحبوا خوتنا، في rouge brique، يعني كيما تحبوا. وحاجه اللي حبيت ناكد عليها خويا عبدو، حبيت ناكد لهم على القماش، على القماش تاع le salon خوتنا. بالك هذا اللي اول مرة راكم تشوفوا فيه، يعني خدمة ما شاء الله خوتنا، خدمة تاع القماش ما شاء الله، même الفصاله، même الخياطة كيفاش مخيط le salon، مخيط بطريقة جميلة وجميلة جدا كيما نقولوا باحترافيه، يعني الناس اللي يخدموا في هذا صالون ناس محترفين خوتنا. السعر تاع le salon الانيق 23 مليون و800 بالنقل ل 58 ولاية. انت ولا انت يعجبهم هذا le salon خوتنا وحاب يحجز، حاب يستفسر، ما عليه غير يتصل بنا الارقام اللي راهي ظاهره في الاطار الاحمر خوتنا. الى هنا وصلنا الى نهاية هذا الفيديو خوتنا، ما بقى نقول لكم تهلاو في روحكم. كان معكم الاخ سليم والاخ عبد الرزاق، سلام.